Bonjour monsieur سعيد. Bonjour monsieur سعيد. ولك ألف مبروك، ولك ألف مبروك، ألف مبروك، وأخيرا اجتمعوا القاضي المسيحيين مع بعضهم، الحمد لله، الحمد لله. رهيب شربول. حبيبي. بدي عذبك بس بشي قطنة. قطنة تكرم عينك، لشو بس؟ تشيل الزيت عن جبينك واتبارك فيها أنا والعيلة تقبرني. أشخصني إذا اجتمعوا أو ما اجتمعوا. يا خيي خصك وخصني، ما أوضاعنا رح تنفرج. والله معك حق بيناتنا شربول، لأنه وعدونا بس يسلم جعجع على فرنجية رح تجينا زودي 50%. مش هيك بس إنه وبس يعبط عون جعجع الأعمى رح يصير يقشع، والأطرش رح يسمع، والأخوت رح يعقل. مش هيك بس إنه وبس أمين يبتسم لعون رح يتحكموا اللبنانية بكل الكون. مش هيك بس إنه وبس تقبرني يجتمعوا على الغدا سوا رح نشبع كلنا سوا ونبطل أكل هوا. مسيو سعيد. نعم مسيو سعيد. قول. وينية؟ اوه شربول، صرت حافظ الدرس عن غيب، رح يحاول تقبرني. قولها هيك من صميم قلبك. من هون، من هون. يلا يلا وراك. بلبنان، بلبنان إذا اجتمعوا أو ما اجتمعوا القاضي المسيحية مثل ما قال. في شي بيبسط يا خيي.